سمعوا سمعوا هذا السيد اش كيقول، سمعوا. الاخوان والاخوات، السلام عليكم. الصباح درت لكم واحد المقطع على هاد الشيء اللي ناضت ليه ندى حسي والعصابه ديالها، هذيك الرباعه ديال الشلاهبيه. هذه ماشي حالات ديال المرضى الاخوان، وما كنتشفاوش وما كنشمتوش في شي واحد اللي مريض، الله يشافيه. هذه طريقه جديده، طريقه النصب والاحتيال جديده. هذه دعاية للرقات، اشهار من تحدث، وهذه بداية ديال التجارة جديده. شنو هو طريق كتقولوا شنو هي هاد التجاره؟ وعقلوا معايا مزيان، عقلوا معايا مزيان على هذا النهار وعلى هذا الكلام اللي غادي نقول لكم، بانه هاد الرباعه غيدخلوا في مجال ديال السحر والشعوذة والنصب على الناس. ما هذه هي البداية باش غادا تولي بانها عندها الجواد، وبانها غادا تبقى تداوي الناس، وبانها غتبقى تمشي للسادات، وبانها غتبقى دير الليلات. علاش؟ بانه هذا هو المجال المربح حاليا، هذا هو المشروع المربح، وفي ظرف وجيز، في واحد الظرف قصير غادي دير لاباس. ومنهم بزاف، منهم بزاف ديال الناس وبزاف ديال البنات اللي كانوا كيسميو راسهم مؤثرات وتلاحوا لهذا المجال، وما بين عشية وضحاها ولاو راكبين لك على احسن طوموبيلات، كيسافروا فين بغاو، البنكه عامره، احسن سكنه كتولي عندهم. علاش؟ حيت الناس عقلهم مساكن ضعيف. عقلوا على هاد الهضره، وانا مازال غادي نزيدكم الجديد. تحياتي وتبارك الله عليكم.